بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في دورة الربح من اليوتيوب دون التصوير نفسك. اليوم إن شاء الله تبعا للفيديوهات السابقة سأقوم بشرح طريقة إنشاء قناة من البداية إلى الاحتراف إن شاء الله. السابق نبدأ في الدرس. راني مقدم الشكر تلك الناس اللي يدعموا الفيديوهات باللايك وداعمين القناة بالاشتراك. راني شاكرهم حتى، وان شاء الله يواصلوا في الدعم. اذا كما قلت لكم اليوم نتعلموا طريقة فتح قناة. طريقة فتح القناة على اليوتيوب سهلة جدا. هو انك يجي تضغط على صورتك هون وتقيس اعدادات. يعني تقيس اعدادات اللي تظهر لك هذه الصفحة اللي تقيم جاي تقيس اضافة قنواتك او ادارتها، تضغط عليها بهذا الشكل. راهي تظهر لك الصفحة بها القنوات اللي عندك. والله العاد ما عندك اي قنوات راهي تظهر قناتك انت اللي اسمك الرئيسي. راهي تضغط هنا على انشاء قناة، اياك تضيف قناة جديدة تضغط على انشاء قناة. اذا انشاء القناة مهم جدا. كما قلت لكم في الدرس السابق، النيتشات المربحة لإنشاء قناة ناجحة هو أنك ما يلا تبدأ فيه ما تفوت تعرف الاسم اللي تضيف لقناتك شنو هو، ويقول هذا الاسم اسم من النيتشات اللي أعطيتك. والله مهم أنك تختار نيتش يقول ليه بحث عالي جدا، لأن المنافسة في اليوتيوب صعبة جدا. إذا بعد أن تضيف اسم القناة هنا، مثلا أي اسم تريده، فندير قناة تجريبية بهذا الشكل. هون أدرك أنني في طور إنشاء حساب جديد على جوجل يتضمن إعداداته الخاصة بما في ذلك سجل البحث والمشاهدات على اليوتيوب. لابد لك تضغط عليه بهذا الشكل، تضغط على إنشاء. إذن بعد أن تضغط على إنشاء مباشرة يتم إعادة توجيهك من المفروض يتم إعادة توجيهك لليوتيوب، لأن القناة تم إنشائها بنجاح، وخاصك تعدل إعداداتها. فمثلا لو تضغط هنا على تخصيص القناة، راهي تنطق لك شعور تخصيص خاص بقناتك، راهي تدير لها صورة وتدير لها وصف. إياك تقد تظهر في محرك بحث جوجل. إذا هون تقد تضيف مقطع دعائي للقناة يشاهده الزائر ما هو مشترك معك في القناة. وهون في أسفل فيديو مميز للمشتركين في قناتك، الناس اللي فاتوا اشتركوا في قناتك دير لهم هون فيديو مميز خاص بهم دورهم يشوفوه دائما، ياك يذكروا ذاك الأمر اللي تتحدث فيه في ذاك الفيديو. إذا هذه إعدادات سنتعلمها إن شاء الله جميعها. الأقسام المميزة أنه تضيف أقسام مميزة. وهون في العلامة التجارية تضيف مثلا هون صورة إعلان البانر والصورة خاصة بك اللي تعود هون، فإياك تظهر القناة. وهون تدير تحميل هذه الصورة اللي تظهر على أي فيديو يتم مشاهدته. تشوف تقدر اشتراك بالقناة مثلا. بعد أن تقوم بإنشاء هذه الصور راح نعدل فيديو إن شاء الله مفصل عن إنشاء صور بالمقاسات الصحيحة اللي متطلب اليوتيوب منك، ياك تقد تعدل صورة احترافية. إذا وهون المعلومات الأساسية هي أنك راح تدير وصف خاص لقناتك، وهذا هو رابط قناتك الخاص بك، وتبدأ تضيف لها روابط أخرى كصفحاتك على مواقع التواصل الاجتماعي أو مدوناتك ومعلومات الاتصال. تدير بريدك الإلكتروني هون مودي إياك قد يتصل بك أي مشاهد لك. إذا فهذه الجانب تجد هون لوحة البيانات. انت تضغط على لوحة البيانات العاد عندك في تحملت فيديو دو تشوف إحصائيات تقريبية ملخص عن الإحصائيات هنا، فتشاهدهم هون إحصائيات على الفيديو، إحصائيات عن بعض من القناة. الإحصائيات الحقيقة تضغط على إحصائيات، شاهد إحصائيات نظرة عامة والمستوى الوصول إلى الجمهور والتفاعل والجمهور أي المشتركون.
وهكذا. إذا التعليقات، فالمحتوى هنا تشاهد كم عندك من فيديو في المحتوى، وقوائم التشغيل. وأهم شيء فيها هو حقوق الطبع والنشر وتحقيق الدخل. تحقيق الدخل أيضا اللي تضغط عليه ليتشاهدون أن القناة فطور إن شاء الله لست مؤهل لتحقيق الربح، إن البرنامج الشركاء غير متوفر في مواقعك. فهذه فهذه المرحلة يلا تعدل هذه المرحلة إياك يعود متأهل، لا تضغط على تعديل الموقع الجغرافي بطريقة بسيطة جدا، لأن موريتانيا ما يدعم فيها برنامج الشركاء. تختار أي دولة من الدول المدعومة في برنامج الشركاء، فمثلا سنختار الجزائر على سبيل المثال، ونضغط حفظ. تلاحظ دور إن شاء الله يعود حالا مؤهل. إيش لا يقول لك تطوير قناتك مع اليوتيوب. في هذه الخطوة عندنا تغيير موقع الجغرافي شو الجزائر ما يخسر شيء، هو شنو ما عنده علاقة بالربح، لأنك الربح يوصلك شور حسابك على ادسنس. إذا هون يتطلب منك 1000 مشترك و4000 ساعة مشاهدة علنية خلال آخر 12 شهر، أي خلال السنة، لكي تعود تقدم الطلب. هون تضغط على إعلامي عندما أصبح مؤهلا، تضغط عليه مثلا مباشرة بعد أن يتم 1000 مشترك و4000 ساعة مشاهدة، سيأتيك إشعار على أن قناتك مؤهلة للانضمام لبرنامج الشركاء. تتقدم التلو، وإن شاء الله بعد أسبوع والله 5 أيام يتم مراجعة قناتك ويجيك الموافقة، وبعد ذلك مبروك عليك البدء في تحقيق الربح من اليوتيوب. إذا كانت هذه فيديو اليوم، وشكرا لكم. ولا تنسوا التعليق أو اللايك بالفيديو، تعليق بأي شيء تريدونه، أي استراتيجية مثلا أو أي استفسار لديكم، فقط ضع تعليق أسفل الفيديو، وشكرا.